السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم متابعي قناة مساء 24 في حلقة جديدة من برنامج عين على قضايانا. في هذه الحلقة سنناقش موضوع الفيضانات بالمغرب بين التحولات المناخية وحدود التدبير. فبعد 7 سنوات متتالية من الجفاف وبلوغ المغرب عتبة الإجهاد المائي، شهدت عدة مناطق خلال الأسابيع الأخيرة تساقطات مطرية قياسية أدت إلى فيضانات واسعة خصوصا بجهة الغرب واللوكوس. هذه التطورات تطرح أسئلة جوهرية حول الجاهزية البنيوية، دور السدود، مسؤولية التخطيط العمراني، ومدى استعداد المغرب لمواجهة الظاهرة المناخية القصوى. لمناقشة هذا الموضوع نستضيف اليوم الأستاذ عبد اللطيف سودو، وهو مهندس متخصص في هندسة المياه. أستاذ عبد اللطيف، مرحبا بك وشكرا على قبول الدعوة. مرحبا بنا عندكم. أستاذ عبد اللطيف، بداية نرجع بذاكرة المغرب إلى ما قبل الستينات، يعني اللي كانت مدن المغرب كتعيش فيضانات دورية لسابو اللوكوس. كيفاش تغيرت خريطة المغرب بعد بناء السدود؟ وتقنيا هل السد يمنع الفيضانات أم أنه فقط يخففه ويؤخره؟ مزيان. المغرب بالضبط قبيل الاستقلال بدات كتبلور التوجه ديال استقلال المائي، والحسن الثاني الله يرحمه كانت عنده سياسه واضحه فيما يخص تدبير هندسه المياه. لذلك المغرب معروف بإدارة هندسة المياه والمرافق ديالها والتجربة ديال المجلس الأعلى للماء، هاد الأمور كلها. مزيان المغاربة يعرفوا بأنه الصيرورة ديال بناء السدود جات على جوج حوايج: كاين الفيضانات غنتكلموا عليها، وكاين التعبئة ديال الماء. علاش التعبئة ديال الماء؟ في 1960 لكل مغربي كانت عندنا 2560 متر مكعب سنويا. مزيان، باش يفهموا الناس كيفاش تحسب هذا الشيء. الامطار اخيرا ديال 2023، الاحصائيات 2023 140 مليار متر مكعب هو حجم التساقطات. 140 مليار، تبخرت فيها 118 مليار، بقات 22 مليار متر مكعب هي اللي كتسمى كميه المياه الطبيعيه اللي جات الشتاء وتبخرت. اللي بقات هاد 22 مليار هي جات تقريبا هي 606 متر مكعب لكل مواطن. 22 مليار ديال 2023 الحصه ديال كل مواطن فيه 606، فيها 18 مليار متر مكعب مياه سطحيه، و4 المليار متر مكعب مياه جوفيه. ولكن جبتي انت الستينات، في 1960 كان عندنا حصه كل فرد 2560 متر مكعب. في 2023 نزلنا ل 606. كي درنا عليها؟ هنا بدات الملاحظه بانه السدود مهمه لتعبئه المياه. اولا 2560 متر مكعب لكل مواطن في 1960. في سنه 2000 وصلنا ل 1000 متر مكعب لكل مواطن، وهذا هو اللي كيتسمى عتبه ندره الماء. عتبه ندره الماء هي ملي كنوصلوا لحصه الفرد كتوصل ل 1000. صافي، وصلنا لندرة الماء. يعني لالارم خصك فعلا تدبير ندرة الماء. في 2005 نزلنا ل 731 متر مكعب للفرد في السنة. 2015 645، 2023 606، في 2050 غادي نوصلوا ل 500 متر مكعب لكل مواطن مع حسن التدبير مع كل شيء. هاد 500 متر مكعب لكل مواطن في السنة هي عتبة الإجهاد المائي، بمعنى أنه انتقلنا من عتبة ندرة الماء في 2000 إلى عتبة ندرة الماء، عتبة الإجهاد المائي في 2050. يعني في 50 سنة دزنا للإجهاد المائي. يعني عندك إذن هذه السدود أول فائدة ديالها هي هذه تعبئة الموارد المائية لندبر هذه الندرة وندبر الإجهاد المائي اللي جاينا في الطريق 2050. وكان هناك النقطة الثانية هي حماية
المناطق السقويه السهول من الفيضانات. كل شيء تيعرف سبو والاثر ديالو شنو كان كيدير، وكل شيء تيعرف جهه هاد المخازن. دونك تبنات هاد السدود ديال سد الوحده وسد واد المخازن بالاساس دابا اللي كتعرف واحد الوفره مائيه في التساقطات باش تحمي الناس. وانا اللي بغيت ناكد عليه بانه في كل المغرب هناك احصاء للمناطق المهدده بالفيضانات، لان هناك مخطط وطني يشرف عليه جلاله الملك، هو المخطط الوطني الاستراتيجي للماء 2020 2050. كانت هناك مخططات، ولكن اخر المخططات اللي دار ديال 30 سنه سد الولايات الحكوميه 2020 2050. هذا المخطط فيه مخطط استعجالي 2020 2027. كاين 1032 موقع مهدد بالفيضانات، وبقانون باريتو ديك 2080 مشاو تيشوفوا شنو هي الاماكن المهدده اكثر واللي فيها حجم مياه كتجيب بغزاره، ودارت معالجه هاد 250 موقع. 250 موقع مهدد بالاساس دارت ليه وقايه، مثلا سدود، مثلا واد بوسكوره دارت ليه واحد الممر خاص به اللي تيعتق الماء. اذا دائما كان هناك الرغبه في حمايه المواطنين من الفيضانات. 1032 ونوصلوا اننا نديروا 250 راه الربع. كاين شي واحد يقول لك لا يلا الربع 25%، لا راه 25% من اهم النقط المهدده واللي الحجم المائي ديالها يتجاوز 60-70% من نعم. ونسبة السدود في المغرب هي ربما أكبر نسبة في أفريقيا. نسبة السدود في المغرب أكبر نسبة وأهم نسبة، ومن بعد سد أسوان راه سد الوحدة جد مهم. يعني باش تكون عندنا المعطيات، سد الوحدة في حد ذاته راه كيحمي سبو من فيضانات اللي الصبيب ديالها آلاف ديال الأمتار المكعبة. يعني باش الناس تعرف، وهنا غنقول لهم التاريخ الذي لم يقع. دابا نتخيلوا بانه ما عندناش سد الوحده وما عندناش سد الدريس الاول وما عندناش سد واد المخازن، فين كنا غادي نوصلوا؟ كنا غادي نوصلوا لكارثه. مثلا بالنسبه لسد واد المخازن اللي جات فيه في 7 ايام 518 مليون متر مكعب، وفي 14 يوم 720 مليون متر مكعب، بمعنى اننا نتخيلوا ما كاينش السد، ما دار السد. فين كتغتمشي هذه المياه؟ كانت غادي ربما لا يقع لها مثل ما وقع. لا الجميع حيت الماء ما غيفرقش. دابا غتمشي من هنا سبو شحال كاع العلو، ولكن ديك الملايين ديال الامتار المكعبه ملي كتجي راه بوحدها. اذا السدود مثال ديال سد واد المخازن اللي الحجم ديالو 672 مليون متر مكعب، حمى الساكنه من اللي عمر 100%. نتخيلوا بانه ما عمرش. وديك 600 و518 واللي ولات 720 اللي جات ما لقاتش السد اللي غياخذها، مشات. وحمى الساكنه من اللي تتجاوز 160%، بمعنى انه تواجد السد حمى الساكنه من اللي عمر ب 100%، ما خلاش داك الماء يمشي عندهم، وزاد حماها من اللي مشى وصل لفوق 160%. يعني وصل للحجم ديالو ديال مليار و52 مليون متر مكعب. فهذا كله ايجابي. يعني ممكن نخسر المحاصيل الزراعيه، ممكن نخسر الماشيه، ولكن الاهم هو اننا نحافظوا على ارواح الناس، لان الارض ممكن اننا نستثمر فيها بجديد. لكن اذا وقعت الكارثه وكان عندنا اشكال في كانت اضرار بشريه، هنا يكون المشكل اكبر. صحيح. والكوارث انواع: الزلزال، الحرائق، وفيضانات. الفيضانات من الامور اللي متحكم فيها انه السلطات التقنيه، يعني المهندسين ديال البلاد في مختلف الادارات، دارت ما يسمى بإونيتي توبوغرافيك ديال لو باسان. يعني بلاصه اللي غيدار فيها السد قبل ما كيدار السد كدار إونيتي توبوغرافيك اللي كتعطيك المنحنيات ديال الحقينه قبل وبعد السد، بحال تيسمي اون امون اي اون افال، اللي كيسميو بالعربيه السافله ديال السد، مضبوطه. نعم. وكاين هناك محاكاه، يعني دي سيمولاسيون ملي تنقولوا بان السد خارج منه مثلا بالنسبه لواد المخازن 400 متر مكعب في الثانيه، او المفرغ القعر، مفرغ الحمولات اللي وصل
ل 800 وزياده متر مكعب. عندهم دراسات اللي كتقول لك هاد المياه هذه اللي خرجت، ها السرعه باش غتمشي في الواد، وها العلو اللي غتوصل ليه، وها الاحياء اللي غتوصل لها. السلطات هاد الخرائط عندها. فكتخدم عين الاعتبار بان شنو هي المناطق المؤهله للغرق، المعرضه للغرق، فتيتم حمايه الناس بمقدار الخطر. يعني ما تيجيوش يخرجوا كل شيء، راه اللي تبع كانت هناك يعني مناطق فقط اللي ممكن ان يصل اليها الماء، بحال تقول ستيب باي ستيب، تيشوفوا فين كاين الخطر، تيعتقوا الناس بلا ما يكون الهلع ويهولوا من الامور الاخرى. وملي تيبان لهم بانه مناطق اخرى مهدده تيزيدوا يحميوهم. طيب عندما تتجاوز حقينة السد مثل واد المخازن 100% وصولا إلى 160% بسبب الترسبات، شنو الخيارات التقنية المتاحة في هذه الحالة؟ بالنسبة للسدود عموما، وغنعطي مثال ديال سد واد المخازن اللي المغاربة تبعوه، ولا المغاربة عندهم ثقافة هندسة المياه، رغم أنه غطى شوية على الغرب، غطى على الغرب لأنه احتسبوا ربما الكاميرات ما دارتش بزاف، ولكن احتسبوا كان عنده اثر، ولكن هي مناطق فلاحيه ما تعطاتش، ماشي ما تعطاتش، ولكن ما بانش الضرر اكثر. ماشي بحال واحد اللي عنده الدار ديالو خرجت، هذاك ارض فلاحيه ديالو دازت. واش الدليل الغنم؟ حتى واحد من هذه الاحصائيات ما كايناش. بالنسبه للسد ديال واد المخازن، ملي بدات اعصارات العاصفه وبدات المياه كتنزل بغزاره، كان هناك تتبع ديال حقينه السد، ولكن في نفس الوقت راه دزنا من 7 سنوات عجاف. صحيح. دونك ديك شي واحد تيقول لك لا علاش ما طلقوش الماء؟ الشريف راه ما كتمشيش بحال هكا برك على البوطونه وطلقوه. ايوا الا طلقنا الماء وما جاش الماء نبقاو في الجفاف. نعم. نبقاو عطشانين. والماء ديال سد واد المخازن كيسقي المنطقه كامله، ومؤهل بانه يتم التحويل ديال المياه ديالو ديال تقريبا 100 مليون متر مكعب في العام من سد واد المخازن لسد دار خروفه باش تاليمونتي فيه طنجه الكبرى. ربما ان المواطن كيقول لك ممكن نعتمدوا على الارصاد الجويه، الارصاد الجويه واش كتعطينا حقيقه ولا معلوم عندنا من اهم المؤسسات في افريقيا وصعيد يعني عالمي، هي مؤسسات ديال مديريه الارصاد الجويه اللي فيها كفاءات عاليه، مهندسين ومختلف الكفاءات اللي كتدبر وكيمكن لها تعرف بتقنيات عاليه. غير هو تعرف بانه اعصار رولاندو راه جاي، راه قرب، راه دخل، ها فين غيوصل. ولكن الا تحول هذا الاعصار تعرف بانه راه جاي، راه وصل للبحر الابيض المتوسط، ولكن جنبك انت الخطر. ما يعني كتكون هناك معطيات، كيكون هناك تتبع، ولكن كتبقى دائما الاحتياطات. نعم. دي بروبابيليتي، غير احتياطات. بالنسبه لسد واد المخازن قلت بانه 672 مليون متر مكعب هي الحقينه ديالو. قال لك لا كان خصهم يخويو قبل، ما يمكنش، هذاك اجتهاد. ولا طلقت الماء وتيقولوها، تقول لهم تنعطي واحد المثال، يقول ليه جباله، تيقول ليه ما تطلق الماء حتى تسقي الماء. يعني الا عندك واحد القربه ديال الماء وبغيتي تمشي تسقي، ما تخويش هذيك حتى تجيب الماء عاد خوي، بمعنى يكون عندك على الاقل واحد البروبابيليتي ديال 60-70% بانه الماء غيجي غتطلق. دوك ملي تاكدت السلطات الهندسيه بانه راه كاين مياه وفره غادي تجي، بدات ديك الساعه العمليه ديال الافراغ. 400 متر مكعب من مفرغ القعر بقاو غاديين بها حتى وصل ل 100%. ملي وصل ل 100% بدا مفرغ الحمولات كيخدم. وباش يفهموا الناس، هذا مفرغ الحمولات من نهار تبنى السد 1979 ما عمره خدم، بمعنى ما عمرنا اضطرينا ان السد يعمر يوصل لديك الحصه اللي هاد المفرغ ديال الحمولات. باش يفهموه الناس، هو اللي كيبان بحال ريزيرفوار وكيتخوى فيه الماء. راه فيه مجموعه ديال المداخل من 100 متر 100% كيبدا يخوي مع الاحتفاظ ب 400 متر مكعب اللي كتخرج من مفرغ القعر، وتقريبا 600 حتى ل 800 متر مكعب اللي كتخرج من مفرغ الحمولات. 100% ملي كيوصل السد ل 140% يتم ايقاف مفرغ القعر وتيولي خدام غير مفرغ الحمولات الفوق، وكيبقاو غاديين. علاش؟ لحقاش ما يمكنش يخدموا بجوج.
هذا سد ماشي اون بيطون، ماشي بالخرسانه، هذا سد كيتبنى على الثقل ديالو، يعني بالردم كيسميوه التراب الحجر بالردم، وفيه واحد النواه ايطونش وسط منه. تقنيا هناك توجيهات تقنيه انه ما يخدموش بجوج، لانه لا فيبراسيون على السد ما مزياناش من التحت ومن الفوق بداك الديبي القوي. فكاين مجموعه ديال التدابير. الان هاد المياه ها هي كيتم التفريغ ديالها، والبارح ب 24 ساعه نزل المستوى ديال السد ب 50%، ب 50 سنتيم، عفوا نصحح، 50 سنتيم العلو ديال الماء في السد، بمعنى انه المفرغ ديال الحمولات الفوقاني خدم الخدمه ديالو، والان السلطات كتتبع واش غتجي شي مياه وارده اخرى. المعطيات كتاكد بانه الامور متحكم فيها باش يفهموا المغاربه كل سد. يعني هذا الاسبوع غتكون شي تساقطات اللي ممكن ترجع لنا الوضع؟ ممكن. ولكن زعما الاخطار بالشكل اللي كانت من قبل الان مستبعده. اللي بغيت نقول بانه السدود المغربيه كلها كدير لها ما يسمى بواحد لوسكولتاسيون، واحد السويفي ديال الحركه ديالها. سد راه كيتحرك، كيتحرك، فكاين هناك واحد لي كابتور، واحد المؤشرات تقنيه تتبعوا بها السد تحرك ما تحركش، ما هو مقبول ما هو غير مقبول. مره في الشهر كياخذوا لا فالور وتيشوفوا 12 فالور في العام كيف تحرك. بالنسبه لسد الواد المخازن في هذه الحاله كل نهار 2 مرات، بمعنى الوتيره ضربت في 60 مره باش كيشوفوا السد. يعني من اجل الامانه ديال المنشاه المائيه كاين هناك تتبع، وكاين اطر، شركات، مكاتب دراسات، مهندسين ديال اداره هندسه المياه، ديال وكالات الحوض اللي في عين المكان. انت ما كتشوفهمش، هما راه الريزو ما عندهمش، راهم الداخل في السد، في عمق السد كيتبعوا هذه الامور هذه كلها. نعم. استاذ عبد اللطيف، بعض المناطق سجلت تساقطات ما بين 100 و 200 ملم في اقل من 48 ساعه في بعض مناطق الشمال الغربي. واش حنا امام حاله استثنائيه، ولا ربما المغرب يعرف واحد النمط مناخي جديد في الحوض المتوسط؟ واش المناخ في المغرب غادي يتغير مستقبلا؟ اولا نحن دابا تنعقلوا على 7 سنين ديال السنوات العجاف، ولكن اكثر منها كاين اشكال حقيقي ديال التغير المناخي. هذا التغير المناخي اعطى اثار سلبيه. كل شيء تيعرف الكوب، تيسمع الكوب 22 اللي داز عندنا في مراكش، والكوب اللي داز مجموعه ديال الدول، وتيحسبوه بحسب شحال من كوب داز، كيتجاراو باش يوقفوا التاثير ديال التلوث على المناخ. وكاين الاحتباس الحراري بسبب هذا الكربون، وكاين الحراره ديال الارض، الغلاف الجوي اللي كتطلع، وكيتجاراو باش يتحكموا فيها. هذا الارتفاع ديال معدل الحراره وهذا الاحتباس الحراري بدل لك المنظور. ذوبان الثلوج في القطب الشمالي والقطب الجنوبي، ذوبان الثلوج، اعصار. المغاربه العالم كان كيتبع الاعصار في الشواطئ ديال امريكا، فلوريدا، ميامي، وكنشوفوا الدمار شنو وقع فيه. الان ما بقاش حكر على واحد المجال جغرافي. وصل عندنا هذا اللي تعرف الاخير واللي كان عنده اثر ديال رولاندو، ولا سميتو اعصار اللي جا في المنطقه، في ضرب اسبانيا وضرب البرتغال، وقاس فرنسا، طريق طاحت ما بين مونبوليي وما بين فالنس، وقاست تركيا. يعني دخلات البحر الابيض المتوسط، بمعنى انه العالم في واحد التطور. ممكن المتخصصين ديال المناخ وديال الكليماتولوجي يعني الدراسات ديالهم تشوف فين حنا غاديين، ولكن خص نعرفوا بانه المستقبل علينا ان نكون مستعدين لهذا التحول. كاين شكون حتى تدابير استباقيه؟ تدابير استباقيه. ربما هذه السنه ما كانش كان تدابير، ولكن ما كانش ربما توقعات ديال نزول هذه الامطار. مزيان، هذه كلمه التوقعات هي الاساس. نعم. ما كانش ممكن تعرف هذه التوقعات ديال انه غادي تجي هذه الامطار كلها، ولكن مع ذلك كان هناك
توقع اخر اللي تيخطط عارف بانه كاين واحد الخطر اللي بدا كيتبدل. فالاستعدادات اللي كانت بانت بانه اول شيء هو حمايه المواطنين. راه ما نزلش عندنا غير القائد والمقدم والسلطه، لا، راه نزل الدرك الملكي والجيش، وهي اشاره ملكيه بان هناك اشراف ملكي على حمايه المواطنين والتتبع ديال الاوضاع. ماشي غير في الغرب، في اللوكوس، في مجموعه ديال المناطق كانت هناك حمايه للمواطنين، والجيش كينزل وتيحميهم وتيديروا يعني باش ما نقولوش كلمه اللي جبدت الصداع، الاجلاء، كينقلوا الناس حمايه لهم من الاماكن الخطر الاماكن امنه في حافلات من جوده عاليه، حتى الماشيه شاحنات ديال كتهزهم بالقوه ديال الدرك الملكي، بمعنى انه كان هناك كانت مجهودات اللي خصنا نسجلوها جباره، مجهودات في النقل ديالهم ومجهودات في الاطعام، مجهودات في الايواء اللي تكلمت عليها دول اجنبيه. البرلمان في البرتغال قاعد تشوفوا المغرب اكثر من 100,000 نسمه كيفاش حولها وكيفاش دار لها، هذه تسجل. ما بغيناش نوصلوا للضغط على هاد الناس لحقاش راه كيخليو ولادهم وتيجيو للمناطق الخطر ديال الخطر باش يبقاو يقوموا باللازم. ما بغيناش حنا نوصلوا نفتخروا بان حولنا 100,000 ولا 200,000، ولكن تنقول بانه ملي كتجي الكارثه على الاقل بعد هذا الجانب كاين. بالاضافه للامر الاخر هو المحاكاه ديال ما بعد السدود لحمايه المواطنين وتتبع وقتاش غنطلقوا الماء. والناس غير تفهم، باش الواحد يقول غنطلق الماء ماشي قرار ديال المهندس في اداره هندسه المياه، هي معطيات تقنيه تجمع، وكتكون هناك خليه كبيره من مختلف الاطراف تيتكلموا على واش ديك الكميه ديال الماء نطلقوها ولا ما نطلقوهاش. وانا بغيت نعطي للمغاربه واحد التجربه. في 2007 كان هناك الدريس الاول، جات امطار واللي الحجم ديالو مليار وكذا، جات امطار وصل لك 80%، قال لي البعض صافي نطلقوه راه غتجي امطار اخرى. ما جاش امطار من بعد، وتم الاحتفاظ على ديك 80% اللي مكنت فاس مكناس بالحصول على ماء صالح للشرب. طيب بما اننا كنتكلموا على التدابير السباقيه اللي قامت بها الدوله حمايه للارواح البشريه، نبغيو نهضروا في هذا الجانب على مسؤوليه ديال الجماعات الترابيه اللي كتمنح رخص ديال بناء واحد المناطق اللي هي منخفضه ومهدده يعني برجوع الواد اليها مره اخرى. يعني بعض المناطق معروفه انها كيكون تاريخيا سبق وانها كان فيها واحد الوادي ومع ذلك تعطى فيها الرخص. نعطيك واحد المثال كيعرفوه المغاربه كاملين وندخل في نجاوب على السؤال ديالك. ما بين الرباط وسلا كاينه ما يسمى منطقة بورقراك، واللي عندها وكالة تهيئة الضفة أبيرقراق كتسمى. علاش؟ لأنها كانت غير مؤهلة باش تستقبل ساكنة، كانت فيها أوراش، كانت فيها بعض المصانع، كانت فيها بعض المعامل، ولكن بنايات لا. علاش؟ لأن كانت مهددة دائما بالمياه ديال السد مولاي عبد الله اللي غادي يهجم عليه. معنيتها بأن ديك المنطقة منخفضة ما فيهاش البني. الآن التهيئه خدات بعين الاعتبار بانه على الاقل خص ما بين 4 حتى 6 ديال الامتار حسب المنطقه باش يمكن لك تاهل. الطرقات، القنطرات، لا مارينا، البنايات اللي دارت كلها تحترم واحد المستوى ديال الارتفاع بالنسبه لنقطه الماء في البحر باش تكون فعلا غير مهدده بالفيضانات. نجيو للجماعه الترابيه. رئيس الجماعات الترابيه عندما يوقع، وانا كنت نائب عمده من 2003، يوقع بناء على ماذا؟ بناء على تصميم التهيئه. مزيان، هذا تصميم التهيئه كتجي الجماعه وكديروا؟ لا، الجماعه كتنفذ تصميم التهيئه والان تصوت عليه. المجالس ديال الجماعات كتصوت على تصميم التهيئه، ولكن من قام باعداده؟ قام بالاعداد ديالو الوكاله الحضريه، وهناك لجان ثلاثيه اللي كاين الوكاله الحضريه وكاين العماله وكاين الجماعه هي اللي كتعطي الترخيص. بمعنى انه انا جيت بغيت نبني واحد العماره في واحد المنطقه، ديك اللجنه الثلاثيه كتقرر، ماشي رئيس الجماعه بوحده،
ماشي مدير الوكاله بوحده، ماشي العماله بوحدها، بثلاثه، بناء على ماذا؟ بناء على تصميم التهيئه اللي تمت المصادقه عليه. تصميم التهيئه كيصوت عليه المجلس، ولكن تصادق عليه السلطات العليا، الوزارات المكلفه. هذا بناء على دراسات. يسجل بانه هناك مجموعه ديال المناطق المنخفضه في المغرب اللي تبنات. هذا خلل وكيبان لنا دابا، كيبان لنا بان هذيك المناطق ربما ما كانش تكون فيها ما كانش خصها يكون فيها. نعم. هذا خلل اللي الان وجب التدارك ديالو. كتحميهم ولكن على الاقل الثقافه التعميريه خصها تبدل. ملي يكون عندي مناطق منخفضه تكون ملاعب، تكون اسواق، نعم. تكون مرافق، ولكن ما تكونش منتزهات، ولكن ما تكونش ديال السكن اللي الماء كيجيك حين بغتا وكيدي لك الناس. ولكن استاذ عبد اللطيف، مثلا المدينه ديال القصر بحجم القصر كبير، هي كيقولوا بانها تاريخيا كانت معروفه بانها تغمرها المياه. نعم. طيب يمكنناش نداركوا هذا الامر، لان عندك مدينه واحد الحجم كبير وتغمرها المياه، بحال مثلا دابا مدينه كامله تم الاجلاء ديالها. ماشي مدينه كامله، ولكن المنخفض باش نعرفوا بانه القصر الكبير كيتواجد في واحد العلو بالنسبه للبحر ما بين 21 ما بين 14 و 21. هذا اللي جعل بانه المياه اللي كتدفق من السد كتاخر. يعني 14 و 21 وخصها تضرب 40 كيلومتر باش توصل لمصب البحر. الصبيب كيمشي واحد المنحنى ضعيف، ما كيوصلش دغيا للبحر، كيخليه بانه كيبقى كيأثر وكيولي يهجم على المناطق المنخفضه. البناء في ديك المناطق المنخفضه كان خطأ. مضاربات عقاريه، منعشين عقاريين، هادو ما نعشوش للعقار، هادو تسببوا في كوارث. والان طيب ما وقع الان؟ ممكن تدارك الامر؟ كيف يتم تدارك غير ممكن منطقه اللي غنمشيو نديروا لهم حواجز باش نحميوهم؟ غير ممكن. لا، خلل وقع بانه ديك العقارات الان الناس غتخاف منها. ولكن احنا كنتكلموا على مدينه وكنتكلموا على شبكات تصريف المياه هاد الامطار، واش ما نقولوش بان حتى هي ساهمت في تفاقم الوضع؟ ربما عندنا اشكال في هاد تصريف المياه ديال الامطار. جوج الانواع، كاين اللي كطيح عندك في المدينه، كطيح في لاشوسي وفي التروطوار، كيتم التجميع ديالها في الشبكات ديال تصريف المياه. كاين بعض المدن اللي عندها سيباراتيف، يعني ديال الواد الحار بوحدو وديال مياه الامطار بوحدو، كاين اللي عندهم مشترك، وكلهم الديبي ديالهم او الصبيب ديالهم لا ديبيتونس كدار اساسا على الماء ديال الشتاء. يعني القادوس اللي كيدار من واحد العماره خارج راه كيتبنى على الصبيب ديال الواد الحار، ولكن ملي تيخرج راه تيستقبلوا المياه كبار. هذه المياه هذه كيتم استقبال ديالها وكتمشي للمصب. الديبي ديالها قليل، ولكن الماء اللي تيفوت هذه النسبه وتيكون في الوديان، هذاك ما دابا راه الماء جاء من الواد هجم على المدينه. ماشي الماء، ماشي الامطار اللي طاحت في القصر الكبير وبقات حاصله وما لقاتش فين تمشي، لا، الماء اللي من الواد هجم. طيب المياه اللي كتجي من الواد ولو ما يكونش عندنا مشكل في اذا تصريف المياه، ما غاديش تحل المشكل؟ لا، ما تحلش المشكل، لانه الشبكه اللي عندك ليست مؤهله لاستقبال المياه ديال الوديان. هي مؤهله فقط لاستقبال مياه الامطار، اللي ديمونسيوني، يعني مدروسه باش تستقبل المياه ديال الامطار. وتتحسب هذا الشيء بالشوارع. هنا غتكون عماره، هنا عندي ارض عاريه، هنا كيتحسب هذا الشيء كيدير ان ديمونسيونمون ديال شبكه التطهير وشبكه تصريف مياه الامطار باش كتستقبل ديك الامطار، ماشي كتستقبل لك المياه ديال ديك الساعه بحال قلتي راه رجع لك من المفرغ ديال المدينه، بحال راه هجم عليك الماء، رجع الماء من المصرف من المفرغ ديال المياه المدينه اللي عندك، وهذا غير قابل تقنيا. تنتكلموا على جهه الغرب كنموذج. واش ما وقع في منطقه الغرب بالتحديد واش هو كان نتيجه طبيعيه جغرافيه حتميه، ولا يمكن نتيجه توسع عمراني داخل واحد المجال فيضي اللي هو معروف تاريخيا؟ دابا اللي وقع في الغرب لحد الان كنتكلموا على مناطق زراعيه، يعني ماشي مدن اللي هجم عليها الماء. هذه المناطق
ولكن حتى في مناطق الغرب كاينه بعض المناطق اللي فيها السكن وكان معروف فيها بانها كانت فيها اوديه، نعم ومع ذلك متفق معك. فيها رخص. لا انا متفق معك، انا تنتكلم على الاضرار الان. الاضرار الان اللي مسجل في الغرب بانه الاراضي الفلاحيه هي اللي تضرت يعني، ولكن كيبقى دائما بانه الا جيتي تدقق غتلقى بانه كاين اماكن ما كانش خصها يتبنى فيها، وكاين اماكن خصك تخلي فيها ممرات. غنزيد نوضح، كل شيء شاف واحد الفيديو ديال الماء كيدوز من تحت السكه ديال القطار مزيان. علاش؟ الاطر ديال المكتب الوطني للسكك الحديديه انتبه بانه السكه الحديديه قطعت الماء على واحد الممر. اش ولاو داروا؟ حفروا تحت من السكه وخلاو الماء يدوز، بمعنى انه تم انجاز مشروع في منطقه وتسد واحد الممر ديال الماء والماء كيتحرك. الاصل انه في ديك البلاصه اللي فتحوها هما دابا كان يخص يكونوا فيها واحد ما يسمى بليبيوز كبار، ممرات ديال الماء بحال الشكل ديال الممر اللي مع كامل الاسف كان مسدود في اسفي. نعم. ممرات ديال الماء اللي تجعل بانه ملي يجي الماء يدوز من تحت السكه ديال القطار. هذا مثال. كتقدر تكون طريق هي اللي قطعت الماء والماء تيعقل على الطريق ديالو. لذلك نرى بانه مجموعه ديال الطرقات اللي بحال تقسمت وداز من وسطها الماء. اذا الماء الاثر ديالو تيقلب على الممرات وما تيلقاش، تيدير شرع يديه بالقوه اللي عنده، كيفتح لك تحت السكه الحديديه، يفتح لك تحت الطرقات. الا ما لقاش في انتظار انه يلقى تصريف ليه تيبقى يتجمع. ملي تيبقى يتجمع تاثر لك على الساكنه القرويه ولا الحضريه اللي قريبه للوديان. نتكلموا على تدبير اجتماعي وما يتعلق بصندوق الكوارث. اولا، اين تنتهي مسؤوليه وكاله الاحواض المائيه واين تبدا مسؤوليه الجماعات الترابيه؟ الجماعات الترابيه بطبيعه الحال ما عندهاش مسؤوليه ديال تتبع الوضعيه المياه. هي تترافع من اجل الساكنه، من اجل المدينه، وبحكم المسؤوليه اللي عندها على المدينه كتتبع مع الناس ديال وكاله الحوض المائي باش تكون عندهم معطيات المياه. واش كاين شي احتمال الفيضان ولا ما كاينش احتمال الفيضان. الوكاله ديال الحوض المائي مطالبه، وهذا الشيء اللي كتقوم به، بمعرفه شحال عندنا ديال الماء في هذا الحوض وفي حقيبه السدود، وهذه المياه واش محتاجينها دابا تبقى او لا خصنا نطلقوا منها بناء على شنو اللي جاي، بتنسيق مع مديريه الارصاد الجويه. واش جايه امطار ما جاياش، تيتم التدبير ديال هذه المياه كلها مع القرار ديال التصريف. غير القرار دائما كنرجع وتنقول بانه ماشي في يد وكاله الحوض المائي، ماشي في يد العامل بوحده، ماشي في هي لجنه اللي كتاخذ المعطيات كامله ويتخذ القرار بناء على هذه المعطيات كامله باش نكون عندنا تعبئه مائيه ونحافظوا على الساكنه وننقيو السد ويكون تدبير شمولي. طيب استاذ، في رايك التعويضات الظرفيه بحال اللي تعنات الكسابه واش هي كافيه؟ ما عمر الكساب غيقول لك التعويضات كافيه، وهذا طبيعي، لانه ملي كتعوضوا الدوله كتعوضوا بمقدار شنو عندها. وغنرجعوا للمثال ديال الكوفيد. المثال ديال الكوفيد واحد كان عنده 8000 درهم قطاع خاص، جاتو ديك لما المهم المعطيات اللي عندي تقريبا 2000 درهم. كاين اللي جاتو 2000 درهم في الشهر، هو كندير 8000 درهم. ما كنهضرش على العليا، كنهضر غير على بمعنى انه الصندوق تيدعم بمقدار شنو عنده. انا وجهه النظر ديالي ماشي كمهندس مياه، مهندس مياه فاعل سياسي مدبر، نحتاج ان ندعم هذا الصندوق بامكانيات اكثر، وان يكون هناك تضامن. يعني الحكومه تنمي ذاك الصندوق بناء على مشاريع اخرى، على حساب مشاريع اخرى. لانه ملي كنجي انا جالس في الطبقه الاولى والطبقات اخرى في الرباط، في فاس، في طنجه، يعني في الطبقه الاولى تقصد منها الفوق الماء نسبيا بعيد عليك، وكنستافد من الماء اللي جا من السد وتمت المعالجه ديالو. استفدت من التعبئه ديال الماء اللي في السد، ولكن السيد اللي حدا السد او لا اون نافال ديال السد في السفينه ديالو
تحمل التبعات السلبيه ديال الماء والفيضانات. فخص يكون هناك تكافل. تكافل بمعنى انه انا استفيد نعم، ولكن الحكومه اللي مطالبه انها دير هذا التدبير خصها فعلا اي مواطن تضرر يتم التعويض ديالو ويتم التيسير، ماشي تسناو 500 يوم ولا تسناو. الان ما كاينش اذا صندوق الكوارث الطبيعيه ما تفاعلش بشكل جيد. مازال خصو يتفاعل بشكل افضل، لانه الناس مازال كتنتظر. القصر الكبير مازال الناس كتنتظر. هذوك دابا اولى خصهم انك يعني تدخلهم في اقرب الاجال وتعطيهم تطمينات. وحتى ملي تيقول لك راه تم الاحصاء، لا راه ما تمش الاحصاء، الناس ما عارفاش المآل ديالها. هذا اشكال. خص السرعه في اتخاذ القرار، خص الاحصاء الشامل، كانت عندنا تجربه كدوله بالنسبه للكوفيد، وخص التعويضات المباشره للمواطنين في العالم القروي وفي العالم الحضاري. كسؤال اخير، واش الحل بناء سدود اكثر ولا في حكمه مائيه وتخطيط ترابي اكثر صرامه مستقبلا؟ الحل هو في حسن انزال المخطط المائي الوطني 2020-2050. شنو هو حسن الانزال؟ هو مثلا دابا الان عندي السد ديال المسيره اللي الحجم ديالو مليار وزياده، خصني نستافد منه. ما يمكنليش هو دابا الان عامر 18%. هذا اشكال. بالنسبه للمستقبل كاين عندنا المخطط الوطني استراتيجي للماء 2020-2050. خص حسن التنزيل ديالو. شو كنقصد بحسن التنزيل ديالو؟ التخطيط اللي كان واحد الوقت عند اداره هندسه المياه الان الي ديلوي مفرق. واش تجهيز والماء بقى بحال داك، لقيت كينتقل من الطاقه والمعادن والماء الى التجهيز الى ما الى، وتدبير اخر في اداره مديريه الجماعات الترابيه في وزاره النقل، وزاره الداخليه. هناك اشكال في تدبير القطاع. الان خص الحكامه في التخطيط. ملي تقول الحكامه في التخطيط ناخذوا بعين الاعتبار هذه المعطيات كامله ونشوفوا المخطط اللي تقدم قدام صاحب الجلاله الله ينصرو ما المآل ديالو. فو اون ميزاجور التحيين ديالو. شنو كنقصد بالتحيين؟ وهنا عندي جوج ديال الملفات. الملف الاول عندي سد كبير ديال سد المسيره في حوض الربيع اللي فيه الحقينا 2.65 مليار متر مكعب. دابا الناس عندها الفيضانات والسد فيه 18% البارح. 2.65 مليار متر مكعب، يلا عندي فيها 18% اللي عامره. وعندي الامكانيه بانني نحول من حوض ابي رقراق لتم. ما دارش هذا المشروع بدون مزايدات. هو مشروع مكلف، خصنا الفلوس ليه، ولكن استراتيجيه ديال البلاد خصنا نلقاو ليه هاد الفلوس. لقينا الفلوس باش كنديروا مشاريع اخرى، نلقاو الفلوس باش نديروا هاد التحويل، لانه هاد التحويل هذا كينفعنا. كلشي تعرف مصب الربيع كيفاش انه خانز ما فيه لا ما لا والو، والناس كتعاني وكتقدم شكايات للوزراء بانه ما يمكنش المصب ديال الربيع يبقى بحال هكاك. الان 18% اش غتعطي فيه؟ تعطيهم فيه الغيث. راه وصلت واحد المرحله بانه المعالجه ديك المياه اصبحت مكلفه. اذا الامر الاول هو التحويل بين الاحواض اللي خصو ماشي يتعاد فيه النظر، يتخاد بجديه وتعطاه اهميه في المخطط ونلقاو ليه الدعم المالي باش يتنفذ كامل. هذه الاولى. الثانيه، المغرب مشى في محطه تحليه ماء البحر ايجابي. مناطق اللي ما عندهاش الماء نديروا تحت تحليه ماء البحر. ولكن شنو الاشكال؟ الاشكال هو انه هاد المحطات تحليه ماء البحر اللي دارت واللي كتدار واللي مبرمجه فيها نوعان. كاين واحد يقول لك انا غناخذ من عندك مثلا المؤسسه اللي غتستقبل من عندك الماء، انا غناخذ من عندك بمقدار الخصاص ديالي، ولكن ما غنفوتش واحد للسي. يعني مثلا غناخذ من عندك 100 متر مكعب في النهار او 300 متر مكعب في النهار، غناخذها من عندك. هضرت غير مثال، ما هي راه كنهضروا على ملايين. غناخذها من عندك. اذا كان كثر، اذا احتاجت كثر تعطيني كثر، والا ما احتاجت كثر غنخلص لك ديك 300 متر مكعب في اليوم. هي اللي غنخلص لك. مثلا ملي كيكون عندي الماء وافر كنكون قابل انني نخلص مجرد 300 متر مكعب، ولكن راه عندي الماء جاني دابا في بوركراك مثلا
وكان بدا نستعمله. الاشكال هو انه كاين هناك بعض الاتفاقيات او مشاريع اتفاقيات اللي فيها غناخذ من عندك الماء اللي نتجتيه 1000 متر مكعب غناخذها كامله. نجي دابا لبورقراك، السد عندنا عامر، ومقترح مشروع ديال تحليه ماء البحر اذا هذا ديال المشروع يجب رباط ان يتوقف مع هذه الامطار الغزيره. طبعا يجب ان يتوقف، لانه كان المشروع كبير وفيه الفكره ديال انه الماء يتحول نسقيو به الرباط وسلا وتماره وحصه من الدار البيضاء ويمشي حتى لجهه فاس مكناس، التجمع الحضري الساكنه فاس وديال مكناس نصيفطوا لهم هذا الماء. كيفاش غنحليو الماء وغنصيفطوا وانا عندي الماء ديبورد؟ هذا تيجعل بانه هي اللي قلت حسن التدبير، يعني ناخذ بعين الاعتبار بانه محتاجين تحليه ماء البحر، ولكن ليس بالشكل لانني نكون عقود اذعان ديال واحد غيستافد منها وانا غناخذ ذاك الماء والماء عندي شريط ضايع فايض، الماء كيفيض وانا كناخذ الماء. اعتقد بانه الحكومه الان مطالبه باعاده النظر في هذه الاتفاقيات وكنرجعوا للتخطيط. التخطيط والتدبير ديال الماء خاص نديروا فيه واحد الحكمه جيده، ما يبقاش شكون اللي خدا القرار ديال هذا الصبيب اللي غيدار في هذه المحطه؟ واش وزاره الداخليه؟ واش اداره هندسه المياه؟ شكون اللي خداه؟ هذا خصو يكون بناء على معطيات واللي كدوز مجلس اعلى للماء واللي كيشرف عليها جلاله الملك، وكيكون هناك تقييم بانه محتاجين المحطات يكونوا بجنبنا ناخذوا من عندهم واحد النسبه، ولكن ماشي عقود اللي عندي انا الماء غادي يجي وناخذ من عنده كاع داكشي اللي ينتج. فهذه الامور هذه تتطلب اعاده النظر من اجل الحكم. شكرا أستاذ عبد اللطيف على حضورك وشكرا على معلوماتك القيمة. وصلنا إلى نهاية الحلقة. شكرا متتبعي قناة المساء 24، وإلى أن نلقاكم في حلقة جديدة وموضوع جديد. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.